चला हूँ इस रावलपिंडी की अजीम शख्सियत को जो तारुफ की मोहताज नहीं है। कारी कुर्रा हजरत मौलाना अमीर मुआविया दामत बरकातुल आलिया को कि वो स्टेज पर आए और अपनी खूबसूरत आवाज से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाए। जनाब हजरत मौलाना अमीर मुआविया दामत बरकातुल आलिया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها بسم الله مجراها ومرساها. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور قال اركبوا فيها بسم الله مجريها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين صدق الله